رئيس الحفلة الميمونة وأساتذة المكرمين وإخواني الطلاب، إني أحييكم أولا بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يثلج صدري ويزيد سروري أن أقوم أمام معاليكم بخطبة وجيزة حول موضوع بر الوالدين. أصحاب الفضيلة، إن نعم الله تعالى متواصلة متكاثرة تنزل علينا من الله مدرارا في كل فلتة خاطر ولفتة ناظر، ولكثرتها لا يستطيع الإنسان أن يحصيها، كما قرره المنعم الكبير بنفسه حيث يقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومن أجل نعمه وأكبرها الوالدان اللذان يقومان بتربية الأولاد ويكابدان في ذلك القر والسر، ولا يألوان جهدا في إصلاحها، فأصله ما ينتفع به المرء في حياته القصيرة هو نعمة الوالدين الكريمين اللذين لا يتركان ولدهما ضائعا هالكا، بل يجتهدان في نجاحه وصلاحه، فلا تقر أعينهما ما لم يوجهاه إلى أنفع الأحوال وصالح المآل. أحبتي وزملائي، ولأجل ذلك كتب الله على الأولاد إرضاء الوالدين والإحسان إليهما، وفرض مصاحبتهما بالمعروف ولو كانا على الكفر، حيث يقول: وصاحبهما في الدنيا معروفا. وجعل الحكم بتوحدهما عقيب أمر التوحيد الذي هو مبنى الشرائع كلها وأساس الأديان السماوية، تنويها بشأنهما وتفخيما لأمرهما، حيث يقول: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ونهى عن إساءة الأدب في شأنهما ولو بكلمة أف، ومنع زجرهما على شيء، بل أمر الولد أن يتوازع لهما ويدعو لهما بالخير أداء لبعض حقوقهما، فقال عز من قائل: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وذلك تذكيرا للإنسان بعد مننهما عليه. معشر المسلمين، ووردت أحاديث كثيرة أيضا كلها تدل على مكانة الوالدين عند الله وعند رسوله، فقد قال صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في ذا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. وجاء في وصايا النبي صلى الله عليه وسلم: ولا تعقن والديك وإن أمراك أن تخرج من أهلك ومالك. إخواني الأعزة، إنه قد وجب حق الأبوين على الولد في البر بهما وإدامة ذكرهما في قلبه، وأن يحفظ لهما من الإخلاص في الحب والعرفان بالجميل عدد خدماتهما له، ويقدر بالغ عطفهما عليه ومبادرتهما إلى إبعاد الأذى عنه بشفقة ورحمة وحنان. اللهم ارزقنا نصيحة الوالدين وخدمتهما، واجعلنا من الأولاد الذين تقر بهم أعين والديهم، ولا تجعلنا ممن يسيء إليهما، وأعزنا من حقوق الوالدين على التمام. آمين.